السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عزيزاتي. اليوم سأشارك معكم وصفة للحد من السعال، فهي طبيعية مفيدة جدا ومجربة. إذا كان لديك السعال مصحوب بالبلغم وهو مخاط يخرج عند السعال، فهذه الخلطة ستعطي نتيجة إن شاء الله. فهي تنقي القصبة الهوائية والرئتين وتريح الصدر وكذلك الحلق الملتهب. هذه الوصفة تتكون من الزعتر، الخزامة، فليو يسمى بالنعناع البري أو النعناع الأوروبي، الثوم وزيت الزيتون. الطريقة: في مصفاة نضع ملعقة صغيرة من الزعتر، الخزامة وفليو، ثم نغسلهم جيدا ونضعهم في إناء، ثم نبشر الثوم ونسكب زيت الزيتون حتى يتغطى الخليط، ونضعهم فوق النار حتى يغلى ونطفئ النار، ثم نصفيه ونسكبه في قارورة زجاجية معقمة، ونأخذ منه ملعقة صغيرة في الصباح وملعقة صغيرة في المساء. صدقوني ستلاحظون أن السعال ينقص بشيء كبير من اليوم الأول إلى أن يختفي تماما. هذه الوصفة تعطى للأطفال كذلك عندما يعجز الدواء عن العلاج. الزعتر: يعمل الزعتر على تعزيز جهاز المناعة ومقاومة الجراثيم لاحتوائه على نسبة عالية من كارفاكول، مما قد يساعد ويعطي بعض الراحة في حالة الزكام أو السعال أو التهاب الحلق، فيما يساعد في علاج التهاب الشعب الهوائية ويخفف من أعراض التهاب الحلق. الخزامة: تتميز الخزامة برائحة زكية ولون جميل، مما يجعلها من الباقات المفضلة لدى الكثير من الناس، ولها فوائد عديدة، فهي تمتلك خصائص مضادة للالتهابات كالتهاب الحلق والكحة والسعال الجاف. فبخار الزيت العطري للخزامة له خصائص مضادة للجراثيم التي يمكن أن تصيب الجهاز التنفسي. فليو أو النعناع البري أو النعناع الأوروبي، فهو نبتة تستعمل في حالات الربو والزكام والسعال المنتج للبلغم، فهو يساعد على تنظيف مجرى التنفس ويطرد البلغم ويخفف السعال الناتج عن نزلات البرد وأيضا الحساسية. الثوم وزيت الزيتون، فهما غنيان عن المعرفة لفعاليتهما في القضاء على الكحة والسعال، لما لهما من فوائد في تنقية الصدر وطرد البلغم وتهدئة حساسية الحلق والتهابه. أتمنى أن ينال إعجابكم هذا الفيديو، ولا تنسوني من دعمكم بالاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد الوصفات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.